تقول انا الناس اللي تريد تضر نظرها. انا الناس اللي تريد تضر اضرها. اي وقبل لا تبدا بلش شنتظر؟ انا راسي بسمه وما اصير نعام ابدا. تدفن بنص رمل جابت عمرها. وانا بكل بساطة شفت الوجوه مبتسمة ولكن غل حذرها. الله عليك. انا بكل بساطة شفت الوجوه مبتسمة ولكن غل حذرها. اضحك وابتشر بس هاي الضلوع انا والله فقط ندرج حذرها. هلا هلا. مشاعر يا حسافه وضاعت الناس، نزلت لها لما ضوقتني مرها. حكيم العقل يفهم بالبدايات صح، بس شاف المشاعر وانتظرها. اي حكيم العقل، حكيم العقل، اي بس شاف المشاعر وانتظرها وقالها على قد عقلك راح اجي وياك. صح. بقناعتها قنعها وما جبرها. وجت من تالي تتساءل على اسباب. اي شلون؟ ايش عجب؟ وش صار؟ ايش صار؟ اختصرها. اختصرها. وقالها بكل بساطة شفت الوجوه مبتسمة ولكن غل حلها. الله عليك.